بالنسبة للاقامة اللي باغا تباع هي هذه، كما كتشوفوا ما شاء الله كاين parking sous-sol. هذا هو l'entrée. عندنا هنايا supermarché لتحت، وهذه هي الاقامة اللي باغا تباع. هانتوما كاين محلات تجاريه. donc هذه هي ال meuble كما كتشوفوا هنايا كاين supermarché و en face لينا كاين BIM. هانتوما هذه اللي غنصور لكم دابا فيها 76 mètres carrés كما كتشوفوا. بالنسبة للاقامة باقا جديده، تباعوا فيها كاع les appartements، بقاو عندنا اربعة ديال الابارتمات هما اللي بقاو. كاينه 76، كاينه 81، وكاينه 85. عندنا هذه اللي غنصور لكم دابا في ال premier étage في الطابق الاول. هانتوما شوفوا ما شاء الله، هنا هذه l'entrée ديال الشقه. هنا كنلقاو غرفة الاولى، وهنا كاين الصالون، وهنا مجموعين الغرف والكوزينه. اجي نشوفوا هنايا الصالون كيفاش داير. كما كتشوفوا دابا راه العشية كنصور لكم، دابا راه 7 ديال العشية. هانتوما شوفوا ما شاء الله، هذا هو الصالون. راه خليت لكم الفيديو الاول اللي محطوط قبل من هذا، فيه مساحة ديال 81 mètres carrés. هانتوما غنشوف لكم بالنسبة اللي قلت لكم الفيديو الاول اللي خليت لكم ديال 81 خلينا لكم ب 44 مليون، والثمن راه قابل للتفاوض. بالنسبة لهذه 76 mètres carrés هانتوما هذه غنخليوها لكم ان شاء الله ب 47 مليون، والثمن راه قابل للتفاوض. كما قلت لكم هنايا الصالون هو هذا، كاين بالكون. بالنسبة للموقع هو اهل الغلام السلام جوج، قريب لكم جميع المرافق اللي كنحتاجو في النهار ديالنا، محلات تجارية، سوق، supermarché. بالنسبة للاقامة راه عندها جوج بيبان، كيطلعوا les appartements، والاقامة راه كتوفر على supermarché لتحت، يعني كاين لتحت، وعندنا parking sous-sol. donc كما شفنا هنايا، donc حنا شفنا الصالون. اجي نشوفوا الغرفة الاولى. كما كتشوفوا ما شاء الله غرفة كبيرة. هانتوما هذه هي الغرفة. هانتوما شوفوا ما شاء الله كبيرة المساحة ديالها. بالنسبة للموقع قلت لكم هو اهل الغلام السلام جوج، قريب لكم جميع المرافق اللي كنحتاجو في النهار ديالنا، محلات تجارية، اسواق، supermarché في نفس العمارة فيها supermarché، و en face لينا كاين BIM. هانتوما غتلقاو كلشي النعت ان شاء الله في اول فيديو. هنا كنلقاو الحمام الرئيسي كما كتشوفوا. هانتوما هذا الحمام الرئيسي. ان شاء الله نخليكم جميع المعلومات ان شاء الله في اول تعليق اسفل الفيديو، فيه مساحة وفيه الثمن وحتى رقم التليفون ديال المقاول مباشرة تواصلوا معاه، غتقولوا ليه فقط جينا من طرف مدام حنان. والله يسخر الامور للجميع، كل واحد يقتني ان شاء الله l'appartement ديالته. بالنسبة لهاد résidence درنا فيها تخفيض، بقاو عندنا 4 الابارتمات كنجيبوا لكم، نحاول نقلب لكم على الهوته كما وصلونا بزاف ديال الاخوان لا في المغرب ولا خارج المغرب، كنحاولوا نجيب لكم الثمن اللي هو هابط. هانتوما هذا البالكون، هنا هذا هو ال secteur اللي كتشوف. هانتوما donc هذا هو، هذه الكوزينة. شوفوا كيما ما شاء الله كاينه la hotte، كاين four وكاين plaque، وهنا كاينه الغرفة الثانية كتوفر على البلاكار ديالها. هانتوما بالخيال، الدار كلها بالخيال كما كتشوفوا، بالقبص simple في السقف في ال plafond. donc هادشي اللي كاين في l'immeuble. كما قلت لكم l'immeuble كتوفر على parking sous-sol فين تحطوا السيارة ديالكم. والله يسخر الامور للجميع، كل واحد يقتني دويره ديالته ويسكن مع وليداته ويرتاح. donc هادشي اللي كاين في هاد l'appartement ديال 76 mètres carrés. الصالون، الغرفة الاولى. وهنا كاين الحمام وكاينه كوزينه. غنعاود نهضر لكم دويره خفيفه. هنا كوزينه هانتوما، وهنا الغرفة الثانية بالبلاكارات ديالها. Donc mes amours، كما شفتوا، l'appartement ديال 76 mètres carrés كاينه في الطابق الاول. كما قلت لكم، الاقامة جات في موقع زوين اللي هو اهل الغلام سلام جوج. تحت منكم كاين supermarché، en face لينا كاين بيم، كاين حداكم السوق، كاين حداكم محلات تجاريه، مواصلات، مدرسه، حوانت، يعني كلشي قريب لكم ان شاء الله. بالنسبة للمساحه اللي صورت لكم دابا فيها 76 mètres carrés، كتبقى فقط ب 47 مليون، والثمن راه قابل للتفاوض. كما قلت لكم، ان شاء الله غنبقى نجيب لكم دائما هميزات وهوتات اللي زوينين وبالثمن اللي هابط. بالنسبة لهاد résidence تباع فيها كلشي، بقاو واحد اربعة البارتمات هما اللي بقاو، دار فيهم صاحب المقاوله دار فيهم تخفيض. وكما قلت لكم، المساحة اللي باقا في هاد résidence 81، 76 و 85. بالنسبة ل 85 ديال 56 مليون. بالنسبة ل 76 اللي صورت لكم دابا في ال premier étage دايرة 47 مليون. بالنسبة ل 81 دايرة 44 مليون. وهذا الشيء كله راه غادي نتفاهموا معكم ان شاء الله وغنقص لكم في الثمن. يلا خليتكم على خير ومع السلامه. بارطاجيو الفيديو للناس اللي باغا تشري ان شاء الله. ديروا like، ديروا تعليق، شي حاجة زوينة هكذا غير باش الفيديو يتحرك للناس اللي باغا توكل على الله وتقتني l'appartement ديالها. يلا، اللي عجبتو شي حاجة يتواصل مع المقاول ان شاء الله، والله يسخر الامور للجميع. كما كتشوفوا هنايا، هذا هو ال parking. كما كتشوفوا، مازال عندنا المعلميه هنايا. Donc كما كتشوفوا هنايا قريبين الجامع. بالنسبة لل résidence، هذا هو الشارع، ها نتوما. Donc هذا هو الجامع، هذا هو الشارع. ال résidence كاينه مورا هاد الموبلات، ها نتوما، السلام جوج.